اطلع اطلع، ساحات قدامك، اطلع، لا تبقى منتكل على الاخرين، اطلع وطالب بحقك، اطلع وعيش عيشة بيها حظ، عيشة كريمة، اطلع طالب حقك، اطلع، لا تبقى منتظرنا ومنتظر غيري يدافع لك ويطالب بحقوقك، اطلع اطلع، عوف هاي الاعذار، عوفها، لا تبقى تتستر والله ها ما اطلع راح يصير حرق، اطلع وطالب حقوقك وانت الموظف كذلك، اطلع وطالب حقوق الاخرين حتى لو عندك راتب، لا تتوقع راتبك راح ينمس اذا طلعت تتظاهر، لا تتوقع. هضيمه شباب لا شغل ولا عمل، هضيمه ناس قاعدة ما عندها دينار، هضيمه الخريج يطقونه ما يعطونه حقوقه، هضيمه الناس جاية تتظاهر صار لها سنة ما حد محترمها، اطلعوا طالبوا بحقوقكم. ناس مسؤولين سراق، احزاب دمرت هذا البلد، اطلع لا تبقى منتظرني اطالب لك بحقك، اطلع، عندك ايد وعندك عافية ومثلي وحالك من حالي مظلوم، اطلع طالب بحقك، اطلع كاب ظلم وكاب هذا صدر وهذا سستاني وهذا صرخ وهذا عمار وهذا قيسي، احنا ولد بلد واحد وكنا مظلومين وكنا مسحوق على راسنا ومتدمرين. كافي كافي مذلة، كافي حقوقك جاي ياكل بها المسؤول وابن المسؤول، كافي حقوقك جاي تروح لغير دول وانت عايش بالذل، كافي ترى هي مسألة ضمير وغيرة لا أكثر، عندك غيرة أطلع، عندك ضمير أطلع، كافي عم دمراكم المسؤولين وأنتم عايشين بالقادم أفضل والقادم أفضل، يا قادم يا قادم، ماكو قادم، اكو احزاب طايح حظها، اكو مسؤولين سراق، اكو ناس ما تخاف الله، يا قادم والحسين ما يحترمونكم ولا يقدرونكم.